بسم الله الرحمن الرحيم واهلا بيكم في حلقة جديدة من حلقاتنا. بصوا يعني بأمانة الكاميرا كانت ظلمة، الإضاءة ظلمة، المنظر اللي انتوا شايفينه قدامكم ده خالص. هنتكلم مع بعض شوية بس أثناء ما احنا شغالين علشان أنا حاولت على قد ما أقدر إن أنا مطولش الفيديو عليكم. الصلصة بتاعت البيتزا لازم تكون صلصة مميزة. أنا بجيب هنا في الحلة بصل وفلفل وطماطم، بقطعهم زي ما انتوا شايفين كده وبحطهم في الحلة، وبجيب حتة صلصة لأن الطماطم ما كانتش كتيرة معايا، حتة صلصة من اللي أنا عاملاها ومخزناها وبحطها. بحط عليهم ايه بقى؟ ملح، فلفل اسود، وزعتر. الزعتر ده هو اللي بيخليلي طعم الصلصة بتاعة البيتزا في ناحية تانية خالص. صلصة البيتزا لازم تكون مميزة، وده يعني الطريقة اللي أنا عملت بيها دي هي اللي بتميز الصلصة بتاعة البيتزا. بعد كده بنشوف بقى احنا هنحط على البيتزا ايه. اول حاجة انا جبت كده في طبق، طلعت عندي حتة لحمة مفرومة وكنت معصجاها وعيناها، طلعت منها حتة وسبتها على جنب. انا يا دوب هعمل هي صينية واحدة بس باللحمة المفرومة. باقي الصواني هعملها بالفراخ، لان انا عندي يعني مش عايزة اقول لكم بطعم الفراخ يعني طعمها احلى بكتير جدا. عندي هنا صدر واحد بس من الفراخ، وكان حتة كده متبقية معايا، يعني لما بجيب الأطباق البانيه بيبقى فيه حتت كده مهرودة في الطبق من تحت، بشيلها وبحطها على جنب، بتنفعني في الحاجات اللي زي دي. هنشوف الكمية اللي أنا عملتها دي هتطلع لنا كمية قد ايه. عندي هنا في مقلاية على النار بحط فيها معلقتين زيت كده، وبستنى اما تسخن كويس جدا، وبعد كده بنزل بالفراخ بتاعتي بعد ما شطفتها كويس جدا. بجهز عندي هنا، بصي بقى كتري فلفل وبصل، فلفل وبصل بفرمهم كده مع بعض في الكبة، كتري على قد ما تقدري ما يهمكيش خالص. هنشوف دلوقتي ان كل ده هيروح. بحط هنا ملح، فلفل اسود، وزعتر برضو، وجنزبيل، وحبهان مطحون. ايوه ده الحبهان المطحون اهو. يبقى ملح، فلفل اسود، زعتر، جنزبيل، حبهان مطحون. بس كده ندي تقليبة ونسيبها تستوي شوية، وبعد كده هجيب حتة صلصة. بصوا هنا الصلصة بدأت ان هي خلاص كده كل حاجة استوت فيها. بشيلها بقى على جنب، بشيلها من على النار خلاص عشان تهدى شوية. بجيب هنا حتتين صلصة من اللي انا مخزناهم وبحطهم على الشاورما بتاعة الفراخ اللي احنا بنعملها، بسيبها لغاية ما تتشرب الصلصة كلها، وبعد كده هنشوف هنعمل ايه. عندي هنا الصلصة بعد ما دفت شوية كده بقوم اضربها في الخلاط زي ما هي كده، طبعا ما تصفيش ولا اي حاجة، احنا عايزين صلصة البيتزا تكون تقيلة وحلوة معانا. هنا الشاورما بتاعت الفراخ خلصت معايا خلاص، ببدأ ان انا احطها في طبق واسيبها تبرد. عايزة اقول لكم ان الصلصة بتاعت البيتزا الاول اول ما بتبدأ تغلي على النار بقوم احط معلقتين زيت ونص معلقة صغيرة من السكر. دي انا نسيت ان انا اصورها، معلش. كده خلاص الحاجات اللي انا عملتها هنسيبها تبرد بقى على جنب، ونيجي نجهز العجينة بتاعتنا. انا النهاردة شغالة على 2 كيلو من الدقيق. طبعا تقدري تشتغلي بكيلو واحد براحتك خالص زي ما تحبي. انا النهاردة اشتغلت على 2 كيلو لان احنا في وقت مدارس، والعيال بيحبوا ان انا اعينها في الفريزر واطلع لهم منها وهم رايحين المدرسة. احط بقى ايه على العجينة، على الدقيق. إيه انا إيه كل حاجة انا هقولها بحط منها معلقتين معلقتين، لان انا عاملة 2 كيلو. فانا هقول لكم حاليا واحنا شغالين كده المقدار الكيلو الواحد. بنحط معلقة كبيرة من الخميرة الفورية، نص معلقة صغيرة من الملح، ومعلقة كبيرة من اللبن البودر. اللبن البودر بيخلي طعمها جميل جدا، ومعلقة صغيرة من الثوم بودر، معلقة صغيرة من البصل بودر، معلقة صغيرة من الزعتر. بنقلب كل ده مع الدقيق، وبعد كده بنزل بكوباية من الزبادي، ومعلقتين كبار من الزيت. معلقتين كبار ده للكيلو، انا نزلت ب4 معالق علشان انا عامله 2 كيلو. ببدأ هنا دلوقتي ابدأ ان انا بقى ازود ميه بشويش كده واحده واحده، وابدأ ان انا اعجن. بصوا بقى يا جماعه العجن علشان العجينه تطلع معاكي حلوه كده وما تبقاش مفروله، لازم تعجني وتلتي العجينة بشكل كويس جدا. بصوا انا ممكن افضل اقعد اعجن كده حوالي يمكن تلت ساعة، وممكن اكتر من تلت ساعة.
تشدي وتسحبي، وبصي كل شويه ابل ايدي ميه وارجع لها تاني، ابل ايدي ميه وارجع لها تاني. طب انا ليه ما بحطش ميه؟ انا لو حطيت ميه العجينه هتبوظ مني خالص، ولكن انا بلت ايدك بالميه دي وترجعي لها تاني، هي دي اللي بتخلي العجينه عرق وبتخليها تمط معاكي وتبقى حلوه جدا ولينه تحت ايديكي. بعد كده في الاخر اتعجنت معايا كويس، ببدأ ان انا انزل بقى يعني انا نزلت ب4 معالق علشان انا عاملة 2 كيلو، 4 معالق من الزيت، وابدأ ان انا اشدها واعجنها تاني بشكل كويس تاني. ممكن تاخد معايا بتاع يمكن 10 دقايق تاني كده اهو. ابدأ ان انا اشد في العجينة كده، ما بتقطعش معايا، يبقى هي كده عملت عرق كويس جدا وكده اصبحت تمام معايا. ابدا ان انا احطها في الطبق بقى ودهنة زيت كده من فوق، والف باسترتش واسيبها ان هي تتخمر. بصوا بقى، التوم بودر، البصل بودر، الزعتر، الزبادي، ال4 حاجات دول اللي انا حطيتهم في العجينة بيخلوا لي طعم العجينة هو ده طعم عجينة البيتزا. لكن الناس بقى اللي عجينة عبارة عن مية ودقيق وشكرا، ده كده أي كلام. لكن احنا دلوقتي بنخدم الحاجة بشكل صح عشان تدينا نتيجة نكون راضيين عنها. على ما العجينة تخمر بقى أبدأ إن أنا أجهز الحشوات بتاعتي أو الحاجات اللي أنا بحطها على البيتزا. بص، في ناس كتير تحب تقطع كل الحاجات اللي انا بقطعها معاكم دي شرايح او قطع كبيرة. بصوا بصراحة يعني انا مش بحبها كده خالص. يعني القطعة الصغيرة زي ما انتوا شايفين كده بتخلي الواحدة وهي بتقطم القطمة، خلاص هي القطمة، مفيش حاجة عمالة بتشد معاها، مفيش حاجة عمالة بتتقطم معاها ولسه في حاجة. يعني امشوا بس بالطريقة اللي انا بعملها دي وهتلاقوا نتيجة مش متخيلين قد ايه حلوة. دلوقتي انا بعت بنتي تشتري لي زيتون اسود، اللي هو الزيتون الكلاماتا الاسود ده، بس للاسف هي ما لقيتش ولقيتها جايبه لي زيتون اخضر، وانا اصلا عندي في البيت زيتون اخضر انا مخلاه وعندي من السنه اللي فاتت. دلوقتي الفراخ بعد ما بردت معايا بجيبها بقى وببدأ ان انا افصصها كده زي ما انتوا شايفين. طب ليه انا مش بحب اخليها قطع زي ما هي زي ما انا عاملاها؟ اولا انا كنت مقطعاها قطع مكعبات، هتبقى تقيلة على البيتزا مش هتكفي الكمية اللي انا عاملاها. وبعد ما بقطعها كده ببدأ ان انا امزجها زي ما انتوا شايفين كده، امزجها بالبصل والفلفل اللي انا عاملاهم، علشان كده بقول لكم كتروا ما يهمكوش، هيدخلوا وهيتغلغلوا مع الفراخ ومفيش اي مشاكل خالص. عندي هنا الجبنة زي ما انتوا شايفين كده بشرتها، وجبنة موتزاريلا حطيتها في طبق تاني برضو زي ما انتوا شايفين قصادكم كده. اصبحت كل حاجة جاهزة معايا، وانا كنت بوريكم بس شكل العجينة ما شاء الله في الطبق شكلها عامل ازاي. اول صاج هنا انا بعمل بس ميني بيتزا صغيرة كده للعيال علشان هم رايحين المدرسة، وهتشوفوا بقية الصواني. بصوا عجينة البيتزا علشان تعرفي ان هي ناجحة معاكي، انتي بتفرديها هتلاقيها تلم معاكي، هتفردي هتلاقيها تلم معاكي، هي دي كده العجينة الناجحة بتاعة البيتزا. كل ما تفردي هتلاقيها بتلم معاكي، هتفردي وتحطيه على جنب. عشان كده انا بتلاقي المطبخ عندي كله مليان بالصواني، علشان انا بفرد الصواني كلهم مرة واحدة، وببدأ بعد ما بوصل لآخر صينية أقوم أرجع عليهم تاني من أول صينية، وأبدأ إن أنا أعيد عليهم بالترتيب تاني. طبعا أنا مش هفرد قدامكم كل الصواني، أنا بس بوريكم إن شوفي العجينة اللي أنا جبتها في الصينية هي يدوب أهي. اصبري شوية وهتلاقيها مالية كل الصينية بعد شوية. ودي برضو اهي مملتش معايا الصينية، هسيبها تريح على ما بكمل بقية الصواني وارجع لها هتلاقيها ملت معايا الصينية كلها. الصينية الصاج دي صينية مقاس كبير 40 في 60 على ما أتذكر. بجيب 2 كده، أنا ممكن أعملهم واحدة بس أنا علشان عيالي يعني بيحبوا كل واحدة تستقل بذاتها. فكل واحدة ليها البيتزا الخاصة بيها. شايفين ما شاء الله ملت الصينية ازاي كده. أنا يعني فردت الصواني كلها. أبدأ أول حاجة أجيب الصلصة وأفردها على كل الصواني بتاعة البيتزا بظهر المعلقة، مش بوش المعلقة يا جماعة، بظهر المعلقة علشان العجينة ما تتقطعش معايا.
طبعًا أنا في الحالة دي أنا باوقّف الكاميرا وباروح أخلّص باقي الصواني كلّها، وبعد كده أرجع أشغّل الكاميرا قدّامكم تاني علشان ما اقعدش أشيل وأحُط، أشيل وأحُط، يعني هو كفاية قدّامكم شايفينّي أنا باعمل في الصينية اللي قدّامكم دي. دي أنا باعمل بالفراخ، أنا زي ما قُلت لكم هي صينية واحدة بس اللي عاملاها باللحمة المفرومة، وبابدأ إن أنا أحُط بقى إيه الفراخ، بعدها الفلفل. أنا في واحدة من البيتزا ما حطيتش عليها فلفل علشان عندي واحدة من بناتي ما بتحبش الفلفل، بس عايزة أقول لكم إن أنا المرة دي غصبت عليها إن هي تاكل واحدة من اللي بالفلفل، ولقيتها مش عايزة تكمّل بتاعتها وعايزة تاكل من اللي بالفلفل، قُلت لها مش هيحصل وهتكمّلي بتاعتِك. الفلفل بيدّي طعم وتيست حلو جدًا يا جماعة. زي ما انتم شايفين حطيت الطماطم، الفلفل، بعد كده الجبنة المبشورة، بعد كده دي هنا الجبنة الموتزاريلا، وبعدين هنبدأ نحط الزيتون. طبعا الزيتون الأسود الكلاماتا بيفرق جامد جدا حتى في الشكل، يعني شكله أساسا بيبقى ايه، شكل مختلف وبيبقى منور كده على البيتزا. بوريكم ان انا هنا كده كنت خلصت بقى كل البيتزا كلها، ده لسه فيه كمان على الأرض بس معرفتش أشيل كله يعني. وأشغل الفرن، ما بتطولش في الفرن خالص، بحطها من تحت ومفيش 10 دقايق من تحت، وبعد كده بشغل الشواية من فوق. عندي هنا الفنجان حطيت فيه مية وزيت وزعتر، مية وزيت وزعتر. البيتزا أول ما تطلع على طول بالفرشة كده من على وشها من فوق، المية والزيت والزعتر ده بيدوها تست حلو جدا. بعد كده أغطيها بقى عشان تطرى معايا وتبقى حلو. دي اللي بعدها على طول مية وزيت وزعتر، واغطي واركن على جنب. اللي يطلع كل اللي يطلع معايا بنفس هذا الوضع. بصوا مشروع مش عايزة اقول لكم قد ايه مفيد جدا يعني، وكتير جدا بيتحايل عليا ان انا امشي في المشروع ده، بس للأسف جوزي مش راضي وانا شخصيا ما اقبلهاش على نفسي، يعني ما علينا. ما شاء الله 2 كيلو مطلعين كمية لا تتخيلوها. ده غير ان كان لسه في كمان صينيتين في الفرن، بس عيالي كانوا مستعجلين بقى، جاعوا وعايزين ياكلوا. اتمنى ان لو الفيديو عجبكم ما تنسوش تدعموني بلايك وسبسكرايب وتفعلوا الجرس، وشكرا جدا.